القرف اللي على الصبح ده، مشاكل في الشغل ومشاكل في كل حته، انا زهقت والله. ايه يا مستر، انت جبت رقمي منين؟ بجد بكره اجازه؟ طب كويس انك بلغتني. طيب سلام. هو انت بتكلم مين يا ياسين؟ ده المستر بتاعي يا بابا. عايز ايه المستر بتاعك؟ قال لي ان بكره اجازه من المستر المدرسه. بتاعك واجازه من المدرسه؟ ما توريني الكتاب ده بتاعي من 15 سنه وانا في الجامعه، انت بتشتغلني يا ابني، ما فيهوش خط. ايه ده، انت قفشت الموضوع قوي كده؟ اه يا صاحبي، قفشت الموضوع وهتروح المدرسه، يعني هتروح. طب والله ما انا رايح. اطلع.